Hi guys، طبعا تتذكرون انه امس اجت اختي من جدتي بعد غياب طويل، بس اختي كان حابة اعمل هاي العزومة مالتها الصغيرة، بس صدق هي صغيرة فما تقدر نعمل بيها، بس هو قررنا انه نعملها، بس هي هسه بعرف جاي تخطط. بس هي اختي ذكية، هي اختي عمرها 8 سنين، 8 او 9 سنين، 9 سنين، بس انا 9 سنين، بس انا ما بعتقد انه بهاي ما بعرف. هي ذكية، حاطينها بمدرسة ذكية، كنا حاطين مدرسة الاذكياء، بس ما بعتقد انه راح تسوي. هسه خلنا نطلع اشوف ماما تسوي. صباح الخير ماما. صباح النور. جاي اسوي جسم فطور. ايه ماما، جاي اسوي فطور، اعتقد يمكن نايمة، نايمة. بس هي ما ترضى انه واحد يدخل الغرفة، بس هي صغيرة بس طيب، بس ما بعرف تقنع بابا او تسوي. هي ذكية، فأنا أعتقد إنه هي راح تسوي فكرة ببالها. بس خلينا نقعد. الله حلوة الأجواء، كتير حلوة. ماما كملت أو لا؟ ماما كملتي لو لا؟ حبيبتي هسه راح أكمل. Okay ترجعون، نقلب بالموبايل، نقعد هنا ونقلب، نقعد هنا ونقلب بالموبايل. طلعت نهز للتلفون، نتابع. احنا تجمعنا هنا العائلة. بابا بده يحكي شي. بابا يلا احكي احكي، شنو هو الشي؟ Okay، هسه راح احكي، هسه راح احكي. اول شي قعدوا. لا بابا، انا ما بريد اقعد. قعدوا قعدوا، انتي سجا قعدي. لا بابا، ما اريد اقعد، قلت لك ما بريد اقعد. Okay، شبيك؟ لا تقولين مع بعض هيك، كيف لا تعبين. ماما شوفي تعيب علي. ها لا تناطوا، خلينا نسمع ابوكم شو يحكي. يلا سمعنا. شوفوا، اول شي انه راح اسوي هي راح ابيع البيت واخلي واحد اشتري لكم بيت ثاني وابيعهم، لانه سجا ما قاعد ترتاح بالبيت ولا احنا قاعد نرتاح بالبيت. راح اشتري بيت كبير جدا جدا، وراح غرفة كبيرة على مود ترتاحون بيها. Yes، راح نشتري هي وراح نشتري مودك، راح نشتري بابا راح يشتري مودك. Yes. أنا كتير فرحانة. وخي وخي، أنا كتير فرحانة لأنه راح نشتري بيت، وأنا أيضا راح نشتري بيت، ولا هذا البيت كتير حلو بس كتير ضيق، وغرفة ما تاخذ نسوي، وانا كتير حتى انا حبيت هذا البيت، بس حتى لا راح بابا يشتري اكبر منه. بابا راح نشتري بيت اكبر منه، راح يكون بيه مسبح كتير حلو. نعم يا بنتي، راح يكون بيه اشياء كتير حلوة كبير، بس مو هسه راح اشتري. ليه بابا؟ ليه ما تتبع تشتري؟ اي تعالي تعالي نورا، تعالي سمعي وكفر القصة. ما عليك اي اسمه بقى اسم كيفي، انتي عليكي بعجتك. يلا انا بعد ارقص واسمع بابا. يلا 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 اخي، بابا راح يشتري بيت على مودي مو على مودكم. كافي كافي. راح يشتري بابا على مودي. ترى دويت نسمع بابا احسن لي. يلا بابا احكي. راح اشتري البيت. لمن؟ ماما ماما اسمعي. اي بنتي اسمع ترى كل زين، وانت هي واسمع، بس مو هلا. يعني بابا ليمت هو يعني لما يجيني واحد يشتري البيت مالتي. هسه راح اقول دار للبيع، فاللي يريد ياخذ بيتي يجي واحد ياخذ البيت وابيعه وعندي لكم بيت جديد. بس هسه عن بيت جديد وكبير على مود اشتري انا، وهاي يلا بابا. yes، انا كتير فرحانة. yes بابا، بدي اقول لك شغلة، ممكن انه مهدي ياخذنا على الصالون؟ okay بس لا تتأخروا. yes بابا، احكي وياها الصالون. لا تاخذني بابا، قال بابا قل له ياخذني على الصالون. يا ابني خذها شوية رجعها، انت ما راح تخسر شي، هي السيارة موجودة. يلا خذها. okay بس تعطيني فلوس. لا ما بعطيك بابا، تعالى امشي روح وانا اعطيك فلوس. yes، شنو بابا تعطي فلوس؟ انا بتعطيني فلوس. okay يلا ماما راح اروح على الصالون. okay بس لا تتأخروا. okay ماما ما اتأخر. وين رايحين؟ اروح معاكم، خذوني. ترى احنا رايحين على الصالون، انتي مالك حق تروحين، انا راح اروح وارجع. okay اصلا انا ما اريد اروح، انا حتى اروح اتفرج او راح العب مع اختي. يلا يلا سلي، يلا قوم خذني. اي okay تعال امشي وخذني، شو وراي؟ okay اوقف، لا تركض، امشي امشي، حكي فاضي. يلا صعدتي؟ اي صعدت، ما جاي يشوفني كيف يعني محشش. هاي شي على كيفك انتي، قلتي اوصلك على الصالون، فانا هاي سيارتي سريعة، شو بدك؟